Hello guys, my friends here wants to say something. 3, 2, 1. Welcome to Russia! Yes. السلام عليكم. عاوتاني مرة أخرى رجعنا لنفس الحديقة ولا أول حديقة كنت جيت لها فاش كنت يلاه دخلت لروسيا. الحديقة هذه كانت مطمورة بالثلج في ديك الوقت. دابا هون هذا هي تمثال كيكرم الناس اللي كانوا في صناعة الحرب، الناس اللي كانوا موقفين الاتحاد السوفيتي من قبل. ها انتم كتشوفوا هنايا قنبلة في يديه، هادي ما عرفتش شنو في يديها، هو لقى واش وصية ولا شي حاجة بحال هكاك. الماكينة اللي كانوا كيصوبوا منها رصاص. هذا خلاص البوق، راه كلشي كيعرف البوق ديال الحرب. المهم بحال الصونيات ديال المدارس عندنا حنا في المغرب وصافي. وهي هذه الحديقة فيها les statues واعرين، فيها واحد التماثيل واعرين واعرين بزاف، مصوبين كلشي مصوب من الخشب، شي حاجة واعرة. نشوفوا، حيت اخر مرة كنت جيت كانت كلها ثلج، كلها بالضبط كلها ثلج، ما كانش باينين بزاف ديال التماثيل، كانوا مطمورين بالثلج. من بينهم مثلا هذا هو السبع، احنا كنهضروا على وسط اطلس. هانت السبع كيحمي شي لعبه، راه هي الصناديقه. كاين هذا، ها هو قصص خيالية روسية، الشجرة. هادو كلهم قصص كتلقاوهم في داك السيمفونيات عندهم، في داك شنو هي السيمفونية، الموسيقى الكلاسيكية ديالهم. ها انت خشبة تفحمت كاع، ها تهرست من رجليها. ها ودي راه حنا كتار منك، ها نوض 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 باش متكي على الشجرة. هذا soldier، كاين خشبة وحدة مصوبين منها راجل واقف. ها نزيدو ندورو ونشوفو بعداش. كيعجبوني الرفق بالحيوان. دابا هذه الفترة اللي كيكون فيها السناجب، السنجاب كيجمع. ها انتم شوف هادي مديرو الطيور السناجب، ولا حتى الطيور كيوجدوا باش داك السبات الشتوي ديالهم. ها الزريعه، الماء، الماكلة، فكيحطوا لهم الماكلة على شكل ديور. هاي حرفية كي دايرة، ها انت شنو كاين لداخل، البلوط، قرقاع. وحاطين هنايا اعلان الدراري الصغار، صاي اذا باغي توكل الطيور جي حط لداخل ومشي بلا ما تزعجهم، بلا ما دير لهم dérangement، يعني بلا ما ديرونجيهم. كاين الاهتمام بالحيوانات هنايا. نزيدو ندورو ونزيدو نشوفو التماثيل الخشبية عاوتاني. واخا كيجيبو كلاب ديالهم، القطوط ديالهم، ما تلقاش حاجة واحدة. داك الزبل ديال القطوط ما تلقاش، الزبل ديال الكلاب ما تلقاش في الزنقة، كيطيح كيجمعوها. هاد التمثال هذا قولي واش فكركم شي واحد؟ طبعا من غيري انا. هذا عاوتاني حتى هو تمثال من الخشب. mais كيبان بحال شي جنود. شنو كاين الدار هنا؟ يا هذا عقلت عليه، هذا عقلت على التمثال هذا. هاك وهذا خشب تحس بيه بحال غيهضر. بحال غيخرج لكم. ها شوف، بحال غيهضر معاك. هاك فين السيريالي، حاول تفهم مع راسك. نزيدو نشوفو واش كاين شي اشكال اخرى. اوه، هذا التمثال ديال روسيا، هذا التلفاز على التلفزيون كاين. نزيدو ندورو ونشوف. علي هاد تمثال الجندي الوحيد، راه دوروا عليه ال grillage، واش كيصلحوه من الصداع ولا شي. ما كاين حتى شي تمثال هنا. نزيدو نضربو دوره هنا نشوفو شنو كاين. واو، سبقكم شفتوا القنابل، احنا نشوفوهم دابا. انا بيدي عمرني حطيت يدي على شي قنبوله. bombardé. شوف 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 قنابل سميتهم RGD 25، كيطلقوا من قذيفات بحرية غواصات. شوف قداش، شوف قداش، ها الصاروخ غلط من الاخر. هذه تقدر تقول الغام مائيه، هانتوما الغام مائية كتلقوهم في الماء وبوم. واحد اخر بحال هذا هو حتى هو، كلهم واقيلا عندهم الصناعة المائيه، عندك الصناعة الحربية المائيه. شوف قداش الرمز ديال الجيش الاحمر، هانتوما الاتحاد السوفيتي. هذه هنا المواقع ديال الحرب العالمية الاولى، ها لينين، ستالين. ها هذا خلاص باش يكملوا ال thème ديال ان هاد كاع هاد العتاد الحربي اللي هنايا عتاد بحري، فحطوا حتى كرسي على الشكل ديال عنده ال thème ديال البحر، صندوق ديال الزبل حتى هو، ها كلش. هذه هنا المناره، ال lighthouse، ها الرمز ديال البحرية اللي كاين في الكراسة راه هو. ودابا غنشوفو المرساة. ها حاطين التفاحة، كاس د الماء، وورد مسلم. واش حقيقي ولا بلاستيك؟ حقيقي ماشي بلاستيك. هذه هي الصناعة البحرية أو الصناعة الحربية البحرية. المهم هذا الجزء الاول ديال الفيديو، حتى نشوفوا عاوتاني الجزء الثاني، حيت ما نقدرش نصور 14 20 دقيقة متواصله، فغادي نقطع دابا، غنزيد شوية لهيه ونصور لكم الجزء الثاني ديالو ان شاء الله.